اليوم غنتكلموا عن مبدأ الجزائر في دعم تقرير مصير الشعوب وتداخل هذا المبدأ مع قضية الصحراء المغربية. فهل هذا المبدأ هو مبدأ وجودي عقائدي للجزائر، أم هو مجرد حيلة استغلها حكام الجزائر للتستر عن فشلهم وعن سرقتهم للأموال الجزائرية وطريقة لإلهاء الشعب ديالهم عن المشاكل الداخلية؟ أسعد الله أوقاتكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة مع حاتم المرابط. تقريبا كل سياسيين الجزائر كيفسروا التدخلات المتكررة في شؤون المغرب وتسليح البوليزاريو وصرف الملايير عليهم، كيعتبروها كاملة بأنها كتحقق مبدأ مقدس للجزائر يعتبر استمرارية للثورة الجزائرية، واللي من هذا المنبر أحيي فيه المجاهدون الحقيقيون وكنترحموا على الأرواح ديالهم. صراحة لو أن هذا المبدأ طبق كما هو على كل قضايا الشعوب في تحقيق مصيرها، فأنا لن ألوم الجزائر أو شعبها أو نظامها. لكن الملاحظ هو أن الجزائر ما كتطبقش هذا المبدأ، وكتختار دائما شكون اللي كتساند وشكون اللي ما تساندش. فمثلا والأمثلة كثيرة، غناخذوا آخر مثلا هو قضية كاتالونيا. فالكتالونيون كما كيعرف الجميع عندهم اللغة ديالهم الخاصة، عندهم التقاليد ديالهم ومختلفون تماما على كل الإسبان الآخرون، حتى أن لهم لغتهم الخاصة اللي كيدرسوها في المدارس ديالهم، ما كيدرسوش الإسبانية. لكن تفاجأنا كاملين فاش داروا استفتاء تقرير المصير وطلبوا من العالم أنه يساندهم على الانفصال وأنه يعترف بهم. تفاجأنا كلنا كاملين أن الجزائر لم تعترف بهم كدولة، أو ما عطاتهمش هذيك المساندة ديال شعب بغى يحرر راسو من إسبانيا. وهذا ماشي هو المثال اللي غنتكلموا فيه اليوم، حطيته في الاول فقط باش نبين لكم ان هناك اكثر من 20 مثال ديال شعوب ما ساندتهمش الجزائر في تحقيق مصيرها. غناخذوا في هذه الحلقه مثال اخر اللي يتزامن مع خلق جبهه البوليزاريو واللي كيشبه ليه تقريبا بزاف. غنهضروا على الاكراد. كلكم غتفاجئوا فعلا، اكراد بعادين علينا جغرافيا تاريخيا، ما عندناش عندهم يعني الناس ديال شمال افريقيا بعاد ان الاكراد ما عندهمش علاقه وطيده بيناتهم. يعني كيفاش ان الجزائر وكيفاش تدخلت الجزائر في هذه القضيه هذه، هادشي اللي غنعرفوا في هذه الحلقه هذه. وبالنسبه للناس اللي كيسولوا على المصادر، الاحداث اللي كنهضر عليها راه موثقه، ممكن اي واحد يبحث في الانترنت او الكتب وغيلقاهم موثقين وبنفس المعلومات. كنتفادى نحط المصادر لانني عارف انه غيكون جدال عميق مع الناس ديال الذباب وغادي يحاولوا يشككوا في المصادر. فانا دائما تنهضر على احداث ووقعات وكنعطي وجهة الراي ديالي، واي واحد ممكن انه يبحث ويتاكد على ان داكشي اللي كنقول راه صحيح. المهم، القصه مماثله لمشكل الصحراء. ايران كان عندها حدود مع الامبراطوريه العثمانيه في العراق. من بعد احتلت بريطانيا العراق وفرضت حدود جديده، وكما العاده المستعمر ضروري كيقتطع اراضي الغير بدون حق وكيخرج من هذيك الارض ملي كيسالي الاستعمار، وكيخلي المشاكل والهلاك من بعده ما بين الجيران. وفعلا ايران والعراق بداو يتنافسوا على الحدود. العراق تصر على الحدود اللي خلاتها لها بريطانيا، وايران تصر على الحدود اللي كانت مع العثمانيون. وهادشي كيفكرنا في مشكل الصحراء الشرقيه المحتله، نفس القصه تماما. الجزائر كتقول لك بان كتحترم وتقدس الحدود الاستعماريه اللي خلاتها لها فرنسا، والمغرب تيقول بان الحدود اللي خلاتها لهم فرنسا هم اقتطاع الاراضي ديال الصحراء الشرقيه اللي كانت مغربيه. المهم، كان ديك الساعه الشاه الايراني البهلاوي تيساعد الاكراد ضد العراق باش يديروا الدولة ديالهم، يعني هذا باش يحطم القوة ديال العراق آنذاك. غتقول لي خويا حاتم طولت علينا ومازال ما شفناش الجزائر فين تدخلات في هذا المشكل هذا. هاني جايكم، غير صبروا، خصكم تفهموا القصة من الأول باش تكون باينة لكم كيفاش داير. الجبهة التحررية الأكراد كانت كتعذب العراق في حرب العصابات، واللي فرضات على صدام حسين أنه يطلب المفاوضات مع الأكراد، لأنه كان تيخسر تقريبا كل المعارك معهم والجيش ديالو كان تيستنزف. يعني تماما كيما وقع المغرب مع عصابات البوليزاريو في الاول، فاش كانت امريكا رافضه ان تعطينا السلاح وان تبيع لنا السلاح. لكن المفاوضات كانت عقيمه، فالاكراد باغيين الاستقلال، وهنا من المفروض ان الجزائر توقف مع الشعب الكردي انذاك للتحرر. هذا هو مبدأ ديال مساعدة الشعوب على تقرير مصيرها. نبغيكم تديروا بوز وتجاوبوا على هذا السؤال: واش الجزائر عاونت الأكراد أو لا؟ المهم، الجزائر تقدمت بطلب للعراق وإيران أنهم يجيو عندها ويحاولوا يلقاو حل سلمي بوساطة بوخربو. فعلا جا صدام حسين والشاه الإيراني للجزائر باش يديروا اتفاقية، وهي اللي كانت بالنسبة للأكراد مؤامرة
اللي كانوا كيسميوها ماشي اتفاقية الجزائر، ولكن كانوا كيسميوها مؤامرة الجزائر. علاش دابا الأكراد سماوها مؤامرة؟ لأن بدل أن الجزائر توقف مع الأكراد وتدعمهم وتعترف بهم كدولة وتدربهم وترسل لهم السلاح كيف ما كدير مع البوليزاريو، لا حتى حاجة من هذه ما دارتها، بل أكثر تحركات سياسيا باش تقمع الأكراد. وفي الاتفاقية أو المؤامرة كان متورط فيها كل من بوخروبة وبوتفليقة اللي كان وزير الخارجية ديالو. المهم بوخروبة وبوتفليقة تمكنوا أنهم يقنعوا الطرفين العراق وإيران باش يتفاهموا ويحلوا مشكل الحدود، مقابل أن إيران توقف مساندة الأكراد. هذا هو اتفاق، يعني العراق غادي يحل مشاكل ديال الحدود اللي عنده مع إيران، مقابل أن إيران تحبس المساندة ديالها العسكرية والسياسية للأكراد. إيوا بوتفليقة وبوخروبة فينا هو مبدأ الشعوب في تقرير مصيرها ومساندتها عسكريا، أو حلال على البوليزاريو وحرام على الأكراد. المهم الجزائر قنعت الشاه الإيراني أنه يتوقف عن دعم وتسليح الأكراد ضد إيران، وقنعت صدام حسين أنه يتخلى على أراضيه الكبيرة لصالح إيران وعن أزيد من 200 قرية حدودية، مقابل أن إيران تحبس الدعم ديالها للأكراد. فعلا هي مؤامرة خبيثة لإفشال ثورة الأكراد اللي كانوا باغيين يتحرروا، واللي المبدأ الجزائري مفروض أنه يدعمهم في التحرير ماشي يوقف ضدهم. فعلا اتفق الأطراف كاملين، إيران العراق وبوخروب وبوتفليقة أو الجزائر، على خيانة الأكراد مقابل الأرض. وبسبب هذه الاتفاقية تم إضعاف صفوف الأكراد، وقام صدام حسين بإبادة 180 ألف كردي وتدمير 8000 قرية كردية بالكامل. إيوا فينكم الجزائريين اللي كتقدسوا كلام بوخروبة والمبادئ ديالو المتناقضة؟ على الأقل ما بغاش يدعم الشعب الكردي في تقرير المصير ديالو، ما يساهمش في الإبادة ديالو في التحطيم ديالو. لأنه بسبب هذه الاتفاقية المؤامرة تفتح طريق أمام صدام حسين باش يتغلب عليهم ويدير تطهير عرقي. أنا شخصيا ضد الانفصال أو خلق دويلات عرقية، والمغرب عنده نفس النهج، والدليل هو أنه عارض علنية انفصال كاتالونيا، لأنه كيتشبت بالمبادئ ديالو وما كيغيرهاش حسب الزبون. منين صدام قضى على الجبهة التحررية الأكراد رجع والغى الاتفاقية وانقلب على اتفاقية الجزائر مع الإيران، ولغاها من جهة واحدة لأنه بغى يرجع الأراضي اللي تنازل عليها لإيران. في هذاك الوقت كان حكم الخامنئي الشيعي، ودخلوا البلدين في حرب هالكة تسببت في مقتل الملايين وخسارة 156 مليار دولار في العراق و62 مليار دولار في إيران. من أهم أسبابها هما الحدود المختلقة من بريطانيا والاتفاقية الجزائرية. فهذه الاتفاقية المؤامرة الجزائرية كانت نتائجها كارثية: إبادة للشعب الكردي، خلق حرب مهلكة وفتاكة بين العراق وإيران دامت 8 سنوات. دابا نحاولوا نديروا إسقاطات نفس التجربة على مشكل الصحراء. فمثلا علاش بوخروبة ما دارش نفس الخطوة لمحاولة أن يخلق مفاوضات بين المغرب والجزائر موريتانيا وجبهة البوليزاريو للوصول إلى اتفاقية سلمية كما دار جاهدا مع إيران والعراق؟ ثانيا علاش ما وقفش هو منع جبهة التحرير الصحراوية كيف ما منع جبهة التحرير الكردية؟ فهنا كتفهموا مزيان أن مبدأ مساندة الشعوب في تقرير مصيرها اللي كتظل الجزائر تكررها في كاع الندوات وفي كاع التصاريح الصحفية، في كاع البلاغات الوزارية، البلاغات الرئاسية، وتقريها أيضا في المقررات المدرسية وفي الإعلام وفي الاجتماعات ديال الأمم المتحدة، ما هي إلا أكبر أكذوبة في تاريخ الجزائر منذ نشأتها في 1962. فكنظن أن النظام الجزائري خاصو يكون جريء ويعتذر، كنقولها يعتذر للأكراد على إضعافهم وإفشال حركتهم التحررية، وأيضا على الإبادة اللي تعرضوا ليها بسبب هذه المؤامرة الجزائرية العراقية الإيرانية. غنطرح عليكم آخر سؤال وبغيتكم تجاوبوني عليه لأنه حيرني: واش في نظركم ذنوب الشعب الكردي خرجوا في صدام حسين لأنه من بعد كما نتم عارفين مات بالإعدام؟ واش ذنوب الشعب الكردي خرجوا في الشاه الإيراني لأنه بعد الاتفاقية تحيد من الحكم بالانقلاب ومات بالسرطان منفي بعيد على بلاده؟ و... وإلا بقيت عاقل الولدين ديالو يعني كبروا من بعد ولكن انتحروا لأنهم ما تقبلوش ديك الوضعية ديال الانقلاب بأنهم كانوا أمراء وكانوا من العائلة الملكية ومن بعد ولاو منفيين. واش ذنوب الشعب الكردي خرج بوخروبة لأنه العديد كيأكد أنه مات مسموم ومن عند صدام حسين لأنه كان في زيارة للعراق وسوريا ومن بعد مات بالسم كما تيقول؟
واش خرج في بوتفليقة لأنه كيف ما شفتو جرى عليه الشعب الجزائري بطريقة مهينة، وكان مقعد مشلول مشوه، والعالم كامل كان تيضحك عليه كونه أنه كان دمية للرئيس، وكانوا الجنرالات أو كبرنات فرنسا هما اللي كيتحكموا فيه. فعلا صدف غريبة تأكد على أن الحكام ما كانوش صالحين في حياتهم. كان معكم حاتم المرابط، نتشافوا في حلقة جديدة إن شاء الله. السلام عليكم.